يو السلام la famille. السلام كاملين. مرحبا بكم. فيديو جديد. اليوم اخوتي واحد الفيديو واعر. اليوم نهار الجمعة. نهار الجمعة. الجمعة شنو مغرب؟ كسكسو. كسكسو. انا تايا والناس كتعرف المغرب نهار الجمعة الكسكسو. شنو غادي نمشيو نديرو؟ نطيبو كسكسو. مع من؟ مع ماما كوسو. مع الوالدة. غادي نمشيو نطيبو كسكسو مع الوالدة، ونيت منها اني تعاود تشوف ثاني la recette ديال الكسكسو كيفاش كتكون. كسكسو marocain في المغرب. ودكالي كسكسو غيكون كسكسو دكالي، يعني ديال جديده. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، تفرجوا من الاول حتى الاخر، وما تنساوش abonner. اللي مازال مش abonné ش يدير abonner ويفعل الجرس باش ديما يوصلكم فيديو جديد. جديد. هكا انت كاين هذيك كسكسو ديال جديده. فاش شفتو المدينه كاين كسكسو différent. différent. كاين خضره différente، كسكسو recette différent، différente. ومذاق حتى هو شويه différent. هذا هو اللي كاين. يلا نبداو. اش كتسناي؟ ماما حسام. ماما تحوسي. ماما حسام. علاش؟ باش نطيبو. باش نطيبو. السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير، هاني الامور مزيان الحمد لله. واش نطيبو كسكسو؟ يلا نطيبو كسكسو يلا. انا عاوتاني ناضي هادشي دابا جديد هادشي، حتى الوالد الزين الطابليه. شو الدجاج علاش تاكل؟ تبدلتي والله شو تبدلتي. يا ما وليدي. نعم وليدي، نعم وليدي. يا وليدي اشنو بغيت؟ شنو بغيتي؟ يلا زيد، والله الا تبدلتي. شوف صافي دابا حياتك. لا دابا كتباني حاد كدا صافي. يلا دابا راك ليا الكسكسو. ناضي. Я схожа на якусь жінку, яка працює на полях. لا في اوكرانيا. تبدلتي. بحالك في حتى في أوكرانيا كيديروا خدامين في الارض بحالك. يديروا الزيف ضروري. اللي خدامين في الارض الزراعيه كيديروا الزيف بحال هكا. Или когда собирают пшено. لا حنا عندنا تيديروا بحال هكا الحادقات والامهات بزاف. انا عاوتاني على المقادير هما تيتقادو. هانا اللحم اللهم بارك، تبارك الله بزاف ديال اللحم بزاف، وهذا السمن وكذا والعطريه وداك الشيء. كسكسو اليوم غيكون دكالي ناضي perfecto. هاي انا دابا واقفه تتسنى. اش كتسني؟ معاك اختي اش كتسني؟ البصله. البصله. ديروا زعما بحالك ياك؟ بحالك صافي. ميديش انا عارفه حيت انا شفت فيديو. شفتي فيديو؟ فيديو ديال واحد مغربي. لا في الف مرحبا. الف مرحبا. اوكي تعلمتي بعدا من الف مرحبا شي لعيب. شي لعيبات. كسكسو بالحوت؟ لا لا مش نديرو شنو. لا انت جرب شي ورا. انا ما عمرني جربت كسكسو بالحوت. لا ما يعجبنيش كسكسو بالحوت شكل bizarre صراحه. كاين بخير الف مرحبا انا شفت. شفناه شي يديروا الحوت. هذاك في طنجة وكا هذا. لا لا ماشي طنجة. ما قالناش، ما قالتش من المدينة الصراحة. تاكلي كسكسو بالحوش؟ دابا تقدري تجربي حيت ما ضروري. دابا تقدري بصح. العطرية. نزيدو العطرية. والسمن. والسمن. يلا سير. دابا هادشي غيبدا يطيب. هاد اللحم هذا بحال هكا. حنا كنغسلو دابا خضرة ياك؟ نغسل الخضرة ونقطعوها ياك؟ عاجبك ال processus ديال الكسكسو؟ انا فكرت واحد لايبه. شنو قولي لي؟ فاش العطرية خصنا نديرو. ما خصناش نديرو paprika، ما خصناش نديرو سكينجبير. بزاف د الحوايج خصناش نديروهم. اوكي. كمون. كمون خصناش نديرو كمون. كمون ما يمكنش نديرو. فهمتي؟ تي غلطتي. حنا كنديرو حمص والماء في اللحم. انا جيت اخوتي مشيت جبت واحد اللعيبه واحد الخضيره، عاود جيت المهم لقيت انا هاي دابا راه كتنقح في هادشي نقاش اللهم بارك. دابا غتشوفونا البطاطا، غتقولوا كيفاش هاد البطاطا وحيده غدير مع كسكسو. شنو هو ال plan؟ ال plan هو انه ملي كنت صغير وانا كنقول للوالده ضروري دير لي بطاطا في كسكسو، كتعجبني البطاطا بزاف بزاف في كسكسو. لذلك علاش ديما الوالدة كانت كدير لي بطاطا وحده في كسكسو وكانت كتعجبني بزاف. داكشي علاش كتشوفوا هاد البطاطا كاينه هنا. ودابا خصنا نديرو جوج حتى شفت انا. تتزيد لك بطاطا، انا تيهز لها بطاطا في كسكسو، donc غنديرو جوج. فعلا هي ما تديرش في كسكسو ولكن انا تتعجبني. هذا هو علاش بانت لكم هاد البطاطا هنايا، هادشي اللي كاين. وها يا خوتي كما كتشوفوا القرعة جوج ديال الانواع، كاين هاد القرعة هادي وهاد القرعة هادي، فهمتوا؟ donc انا نقاش حيدت لهم الزريعه والمسائل. وها انا شنو جبت، هانتوما شنو جبت اخوتي. جبت هاد القرعة هادي، شوف دايرة بحال هكا، ها هي. وجبت هاد القرعة هادي ياك، وجبت هاد القرعة هادي، عرفتوها؟ انا خاصها هادي. المهم قالت لي الوالدة جيب هادي، انا مشيت بديت كنجيب هادشي كامل، جبت الثلاثه. غنشوفوا دابا الوالدة شنو غدير. مالك؟ انا وحده فيهم. Как будет думаешь، مالك صاحبي لاباس عليه هنايا مغرب ولا شنو؟ شريت ثلاثة تيم ديال الكرا. نديرو كسكس زويون باش تجي تشوف هاد les types. دابا هاد les types ما انا واحد كتعرفي فيهم. انا عارفة هذيك صافي. هذا. هذاك ومرة مرة شفت هذا واللي كان ما مركش فكرت هذا كرا. ياك. اصلا حنا في اوكرانيا كرا بحال هذا حنا نطق لا، كتعطيو البطل اللوز و تيتا دجاج. اي. كذا. نتوما ما كتاكلوهاش. نتوما ما كتاكلوهاش. لا، حنا ناكلو بحال هذا ولكن السراوره. سراورة. فرنسا هذاك السراوري. OK فهمت بالله. هذاك. و هذا دابا تشك تعرفي قلت لي غير هذا وهذاك تشوفيه مرة مرة. مرة مرة. وهذا ما عمرك ما شتي. مركش. حتى انا صراحة الله دابا شفت هاد القرعة صراحة، عرفتي شحال ما بقاتش شحال هاد القرعة. انا ما صراحة ما عمرنيش انا عارف هادي عارفه، هادي عارفه. اما هادي اول مرة. من ناحية يعني الخضر في المغرب، اللهم بارك اللهم بارك في الخضر ولا الفواكه اللي بغيتيها كاين، كلشي كاين خاصها. درنا هنايا زيت. نخلط مزيان. ونديرو دابا الصف هذيك. كسكس. السفه. كسكس. كسكس. كلشي ولا شويه؟ كلشي. كلشي. هنايا كيلو ديال الكسكسو. كيلو ديال الكسكسو. ولا ديال 4 ناس هذا بزاف. ديال 4 ناس بزاف صراحة. خاصنا باش брат и сестра приехали. خاص يجي خويا واختي ياك. ايوا كاينين حنا 4 دابا، مع تيجي اللي بغى يجي يجي مرحبا. حنا كنحط كسكسو هنايا دابا كنخلطو باش البرد شوية بحال كنديرو. حنا درناها اليوم الملح، نديرو بحال هكا، نديرو الماء باردة. بحال هكا. برده بركة تدير شي piscine صافي دابا خلطي. انا فكرت خاصنا كلشي. هو لا كلشي، لا لا. ريحه. ريحه كي دايرة. بومبا. ريحه ويره. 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 نزيدو شوية زيت العود. خاص ما فيش. او نديرو la sauce ديال المطيشه صافي او خيزو خيزو الاول ولا كلشي الاول وغادي البطاطا ديال حسام وانا ونزيدو الربيع وقرا لتحت وهذا الكرا ديال جيب حسام. درنا كرا دابا خاصنا نسدو ونخليوه باش طيب. باش خضرة طيب خاصنا شي 20 دقيقة صافي طيب. هذيك طيبة خاصنا شي جوج شي 3 مرات ياك. انا النون عاوتاني صافي دابا طاب داكشي. دابا غنديرو الخضرة. هانتوما خوتي الخضرة داكشي كيبقبق. يا سلام يا سلام يا سلام داكشي زويون علك. النونه صافي قدت لينا ال plan. نديرو دابا نديرو دابا ديكور. الديكور، راك لي الديكور باش ناكلو ان شاء الله. جاك جوع؟ صراحه. بزاف. حتى انا جا صراحه، هادشي كيشهي، ياك؟ ريحه زوينه. احنا دابا بدينا تنقادو المسائل، نشوف مع نونا تريقل، كيقول لها الوالدة شنو كدير وهي كتهز وكتحط المسائل بحال هكا. الله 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 الله، يا سلام! من بعد نشوفوا ال résultat. ولا نديرو بحال هكا، زوين. اللي بغيتي. إيه. يلا سيري. ها هو الكسكسو ديالنا اخوتي، يا سلام، شوفوا كي جا داكشي، واعر واعر واعر. اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك، اللهم بارك. كسكسو دكالي، اش نقول لكم؟ كلشي ناضو اتا انا. Préparation. ها؟ شحال من هنا. شنو؟ شحال من هنا؟ عجبك الكسكسو؟ بنين. بنين بزاف. اللهم. ما عجبوش كروانط، انت باقا كتاكلي، يعني عجبك. Ну, بزاف بنين. Где я еще поем такой тажин? Ой, couscous. انت تاكلي بحال الطاجين، بحال الكسكسو، او صح صح. كيفاش جاك الكسكسو؟ ناضي. عجبات انا. عجبك بزاف؟ إيه. انا عجبني بزاف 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 هاد الكسكسو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. عجبكم الفيديو، ما تنساوش like، partage، abonner، او تهلاو.